هلو مرحبا بكم في لاشين ديالي. كيما كتشوفوا اليوم سي اون فيديو اف اي كيو. هاد لا فيديو سولتوني عليها بزاف وكانوا كيوصلوني لي كيسيون ان بو بارتو كو سا سوا في سناب شات كو سا سوا في انستغرام. دونك حاولت نغروبي لو ماكسيموم دو كيسيون. ما عرفتش هاد لا فيديو شحال هادي يكون في هاد الوقت، مي فريمون كنت كونفورطابل لابسه سروالي ليغينغز. ما حاولتش ندير بزاف ديال لي زيفور باش نكون معكم اليز ونجاوبكم على لي كيسيون بحال جالسين معايا. دايوغ وجدت التقيوتات. نبداو على بركه الله. لي كيسيون ما عندهم اوكان اوردر، كتبتهم راني دايره التمارين، راني موجده كتبتهم كيما لقيتهم مطروحين عليا وكيما كيوصلوني في لي ميساج، ونبداو ان شاء الله الاجوبه. نمبر 1. Alors Iman, elle m'a posé la question comment tu t'es rencontré avec Nariman. Alors هاد لا كيسيون كتسولوها علينا بزاف. ناريمان كنعرفها من طرف الزوج ديالها، دونك ما غاديش نعطيكم بزاف ديال لي ديتاي لان سؤال ما تيخصنيش انا بوحدي، كيخص ناريمان اوسي. اي جو بريفير ما نديفلوبيش لي كيسيون اللي تيخصو ناس اخرين وحد اخرين. وفوالا، وحنا صحابات بزاف وحنا بحال خواتات، و الله يخلي لكم اي واحد عزيز عليكم كو سوا عائلتكم ولا صحابكم. ايمان aussi elle m'a posé une question comment tu as eu l'idée d'ouvrir une chaîne YouTube. كيفاش جاتني الفكره باش نبدا اون شين يوتيوب؟ الوغ انا هاد الشيء تو سكي مود ابيمون الجمال لو بارطاج، يعني انا من زمان وانا بحال دابا صحاباتي نهار كيبغيو يمشيو يديروا شوبينغ كيبغيوني نكون معاهم، كيبغيوني نختار معاهم، كيبغيوني نعطيهم الراي ديالي. من دائما بحال دابا الا كان شي بون بلان ولا شي هميزه كيلكو باغ كنعيط لصحاباتي الو راه كاين هاد لو بون بلان، راه كاينه هاد الهميزه، راه كاين هاد لو برودوي واعر. دونك بزاف الناس اللي بداو كيقولوا لي ندى راه هادشي انت كديريه في الحياه ديالك، علاش ما تشاركيش مع الناس في يوتيوب؟ ويوتيوب شي حاجه اللي انا بالنسبه ليا كيما جوجل. جوجل ملي كنكون محتاجه اون انفورماسيون، مثلا شي حاجه في الخدمه، اون ادريس، ولا المهم خاصني نعرف شي حاجه، اول حاجه كنتوجه لها هي جوجل. وباغي في يوتيوب ملي كتكون خاصني نعرف شي برودوي بغيت نشري، بغيت نعرفو كيفاش داير، نعرف لي زافي، نعرف واش توب واش فلوب، نبغي نشوف لي طوندونس دو مود شنو خارج، نشوف مثلا لي لوك اللي خارجين ايتو، كنمشي ليوتيوب. من دائما كنستعملو ومن دائما تيعجبني. اي افيك البوش ولا الدوافع اللي دفعوني الناس المقربين ليا، قلت واي نوت نبدا. سي اون اكسبيريونس، سي اون افونتور، وان شاء الله تعجبني ونكمل فيها. البيتي pourquoi le nom Nada Fashion Lover alors que la plupart كيسميو X Beauty ou Beauty. Alors pourquoi Nada Fashion Lover? Parce que tout simplement Nada كتحماق على شي حاجه سميتها الفاشن. كنبغي الفاشن بزاف، كنتبع الفاشن. ça veut pas dire que كنتبع لي مود اللي خارجين وكنلبس بحساب لي مود، نو. كانت انفلونسا ان بو بلي مود، مي كنلبس بحساب ستيل ديالي. اي كتعجبني لا مود بزاف. ça veut pas dire que ما كيعجبنيش البوتي، ça veut pas dire que ما كيعجبنيش الميك اب. كما كتشوفوني كل نهار راني جو مو ماكي، كيعجبني نتيستي لي برودوي جداد، كيعجبني تو سكي بوتي سوان اي تو سا. ولكن بوغ موا الحب الكبير هو لا مود. ايا دو غابا شنو هو الهدف من اليوتيوب؟ جو بونس انني جاوبت على هاد لا كيسيون. الهدف ديالي من يوتيوب هو لو بارطاج، شي حاجه اللي انا دائما تنديرها مع الناس المقربين ديالي، ودابا وليت تنديرها معاكم اللي نتوما وليتو مقربين ليا مالغري اننا ما كنتعرفوش. وليت كنعرف سمياتكم، وليت كنعرف شكون كيكتب ليا هنا، شكون كيكتب ليا في انستغرام، شكون اللي ديما كيكتب ليا في سناب شات. دونك وليتو مقربين اترافير يوتيوب، والهدف ديالي هو لو بارطاج. مريم
اشنو كتعني ليك سميه شريف؟ واش انا اللي اختاريت الاسم ديال شريف؟ الوغ انا من طبعي ماشي من النوع اللي كنعطي اون فالور لي شوز مثلا ماتيريال ولا سميه، ولا هاد السميه حيت تعني ليا شي حاجه ولا ما. انا ماشي من داك النوع نهائيا. يعني شريف جاتنا سميه مزيانه صراحه، ماشي انا اللي اختاريتها، يعني تقترحوا بزاف ديال الاسامي وهذه كانت ما بيناتهم وعجباتنا بجوج، انا والاب ديالو ماشي انا وشريف. عجباتنا واختاريناها الصراحه. ماشي انا اللي اختاريتها، ماشي انا اللي جبت السميه، مي اختاريتها من باغمي بزاف ديال السميات اللي كانوا عاجبيني. Vas-y. Bonjour les copains et les copines, j'espère que tout le monde va bien. Ils vont bien. D'accord. C'est vrai? Oui. Et ils ont nous vidéo? Alors on doit leur demander. Ils vont nous l'écrire où? En commentaire? Oui. Écrivez-nous un commentaire pour dire à Sharif est-ce que vous aimez notre vidéo. Est-ce que تعجبهم ولا لا ياك؟ Alors Firdaus Reda, tu as quel âge? J'ai 34 ans. عندي 34 سنة. Malak Maher, tu es de quelle origine? Alors, je suis نقول لكم كل طرف من عائلتي منين. alors الوالد ديالي ملالي، من بني ملال، يعني شلوح ديال بني ملال. الوالده ديالي الله يرحمها من الريف، ريفيه. دونك نقدر نقول لكم نص ملالي نص ريفي. عشت حياتي كامله في الرباط، ولدت في الرباط، كبرت في الرباط. و لي 10 ديرنيير زاني كنعيش، ولا لي 9 ديرنيير زاني تنعيش في كازا بحكم العمل ديالي. دونك نتوما تحكموا انا منين وكيفاش وعلاش وامتاش وكيفاش انا وليت هكا. نتوما قولوا لي ديك الساعه شنو قررتوا انا منين. سمر 256 اخر مره بكيتي فيها؟ اخر مره بكيت فيها المهم انا ماشي من النوع اللي زعما نبكي فاسيلمون. يقدروا يتغرغروا لي عيني الا شفت شي حاجه ولا هذا. مي اخر مره بكيت فيها تقدر نقول لكم في لو موا ديسمبر، في الذكرى ديال الوفاه ديال ماما الله يرحمها. بصوف طول والوزن. الوغ الطول ديالي متر و74، 1m74، والوزن كيكون دائما ما بين 70 73 74 كيلو على حساب الصيف الشتاء الماكله. مظهر مي كاليتي اي مي ديفو سولون مي بروش. مي كاليتي اي مي ديفو، المميزات ديالي ولي ديفو ديالي بحساب الناس اللي قرابين ليا. بون الناس اللي قرابين ليا اش كيقولوا عليا؟ كيقولوا عليا نبداو بلي كاليتي الله يخليكم. اش كيقولوا عليا؟ كيقولوا عليا سخيه. جو سوي جينيروز كوم بيرسون. سخيه ملي كنقولوا سخي ما كنعنيوش غير ماديا. كاين اللي سخي لو بارطاج ديال المعلومات اللي عنده، بلو بارطاج ديال شنو كيعرف يدير يعلموا الناس اخرين. انا ما عنديش ديك القضيه ديال لا هادي نخليها راسي ولا نو. الا شفت شي حد محتاج شي معلومه ولا شي حاجه عندي افيك غون بليزير، حيت في الاخر ربي هو اللي تيعطي وربي هو اللي تيحيد. ماشي لا عطيت ولا ما عطيتش اون انفورماسيون ولا شي حاجه عندي هذاك انا اللي هنوصل و دوطخ بيرسون. ديفو ديالي شلا ديفويات زعما هما كاينين كيما جو مو دي بيتيتر كيما بزاف الناس كيكونوا عندنا لي ديفو اللي دابا غنتفكرهم ونقدر نقولهم لكم. يقدر يكون مثلا حوايجي انا لي شوز اللي خاصين بيا انا نقدر ما نديرهمش ولا نديرهم معطلين. الوغ كو الحوايج ديال الناس اخرين الا كلفوني بهم كنديرهم في الوقت ومام قبل الوقت. دونك انا حوايجي انا نقدر يبقى نعطيكم غير اكزامبل دابا حي عندي مثلا واحد الفوتوي باغا نغلفو دابا 6 موا يمكن وانا كنقولها غدا نمشي نغلفو، غدا نمشي نغلفو، غدا نمشي نغلفو، باقي داك الفوتوي مسكين كيتسنى راه وحده
باقي ما تغلف ما حتى شي حاجه. دونك هذا فيا ديفو كبير. شنو عاوتاني شي ديفو واحد اخر؟ ديفو نيميرو 2، جو كراك في الشراوط. جو مو دي هاد الشهر جو في غيان اشتي، ما هنشري والو. و حتى كنلقى راسي شريت. المهم كله وبليتو الله يعفو علينا. For Miss Beauty, elle me demande comment peut-on nous réussir comme blogueuse et youtubeuse. كيفاش يمكن لينا ننجحوا comme blogueuse ou youtubeuse. Alors الصراحه نقدر انا ما نقدرش نجاوب بحكمي انا بلوغوز يوتيوبرز ناجحه. انا تانا يلاه بديت هذه شهر كانت ما بين لي ريزوليوشن ديال 2018 انني نبدا يوتيوب، نبدا اون نوفيل افونتور، شي حاجه كي مو باسيون. دونك صافي جوست ان موا، دونك ما نقدرش نحكم على راسي انني ناجحه. مي نقدر نقول نصائح اللي انا براسي كنطبقها على راسي، وكاين بعضهم اللي باقي ما طبقتش على راسي وخاصني نطبقهم على راسي بكل تواضع. دونك النصائح اللي نقدر نعطي هو اولا تكون الحاجه اللي باغا ديرها في يوتيوب عاجبك، حيت يوتيوب راه عالم كبير. كاين اللي هادي يهضر على الجمال، كاين اللي هادي يهضر على الطبيعه، كاين اللي هادي يهضر على الفاشن، كاين اللي هادي يهضر على لي غوسيت، كاين اللي هادي يهضر على لايف ستايل، لي فواياج. كل واحد هاد خاصو يميل ويقدم للناس اللي كيشوفوه الحاجه اللي هو تيبغي. حيت ملي كتكون كتبغي الحاجه، هذاك البغيان ديالك انت لديك الحاجه اللي كتقدمها ال سو ترانسمي ولا il سو ترانسمي. دونك الناس كيشوفوه كيحسوه وكيخليهم انهم يتقربوا منك. و تاني حاجه تكون شويه مخصص في واحد لو دومين، ما يكونش صغير نارو، مي ما تحاولش فيما كانت شي موجه ولا شي موضه شي حاجه ديرها، لان الناس الاولين والناس اللي متبعينك حيت عجبهم فيك واحد لو ستيل، عجبهم فيك واحد الحاجه. دونك انت الا بديتي كتبعد على داك لي ستيل واشاك فوا كتحاول تجبد ناس جداد القناه ديالك، يمكن كتجبد ناس جداد من الناس القدام اللي متبعينك حيت تيبغيوك. هادوك ما كيبقاوش يتيدونتيفياو فيك، ما كيبقاوش يشوفوا فيك داكشي اللي كان عجبهم فيك في الاول وتيمشيو. دونك يقدر لو نومبر يتزاد من واحد الناحيه، ولكن هادوك الناس يقدروا يكونوا غير فضوليين، غير عجباتهم ديك لا فيديو، ما كيعرفوكش انت مزيان، ما متبعينكش من الاول، ما متبعينكش على لو كونتوني الشخصيه ديالك. والناس اللي كانوا متبعينك على الشخصيه ديالك كيمشيو لانك بديتي كتفرع بزاف، كتنوع بزاف. دونك يتخصص في داكشي اللي الواحد تيبغيه وما يحاولش يرضي الجميع. ارضي داكشي اللي انت كتميل ليه والناس اللي قرابين ليك. مزيان. Vas-y, monsieur Chef. Exploser le compteur de pouces bleus. Tu veux qu'ils explosent le compteur des pouces bleus? Combien Oui. tu veux de pouces bleus? 1,53 milliard. 1,53 milliard. Non, un truc raisonnable. On leur dit de nous faire 1000 pouces bleus. 75 000. Non, juste 1000. Il n'y a pas de 75 000. On ne peut pas avoir 75 100 000. 000. Juste 1000. Alors, قال لكم شريف 1000 quoi? 1000 pouces bleus. Ok, merci. سير. يا ربي جا عندي شي 10 خطرات حبس لي هاد لا فيديو. سي بون. يلا وسير. مولي سميرة elle m'a posé la question ديال لا كيراتين. هاد لا كيسيون جاتني بزاف في سناب شات، واش دايره لا كيراتين لشعرك؟ المهم باختصار نو، كنديرها مره يعني اون فوا بارون ولا سورتو في الصيف لا فرانش، باش مع الدوش وداكشي ما كنبقاش اشاك فوا خاصني نصايبها. سينو ما تنديرهاش لان جيستيم كو كتخرج على الشعر. خرجوا دابا دي ميثود جداد اللي زعما اقل ضرر بالشعر، مي صراحه شعري اصلا زعما دابيتود ليس، كندير ليه غير شويه ليسور من التحت. دونك نو. مريم
ازانوسير. كومبيان دو لونغ جو بارل؟ شحال من لغه تنهضر بها؟ تنهضر ماشي بزاف، تنهضر بالعربيه، فرنسيه والانجليزيه. لونغلي بديت كنقراه من الليسي، و ان ميم طون دخلت للسونتر امريكان. بالنسبه للناس اللي كيسولوني، دخلت للسونتر امريكان، و دونك بديت كنقراه اون باراليل مع من الكاتريام اني حتى الباك. من مورا الباك عاوتاني قريتو في ليكول دي زوتيس دو لير. مني درت لا فاك ودرت ليكول دي زوتيس دو لير، قريت فيها حتى هي لونغلي، وكملت في سونتر امريكا. ومن بعد باش خدمت كاوتيس دو لير مضيفه الطيران، تما ديفلوبيت لونغلي ديالي اونكور اكثر، لانني كنخدم به كل نهار، كنهضر به كل نهار مع لي باساجي. فوالا هكا وليت كنهضر هاد اللغه الثالثه. سلمى بن بنور، نصيحه انطلاقا من تجاربي في الحياه. نصيحه مني نعطيها لكم انطلاقا من تجاربي في الحياه. الوغ النصيحه اللي نقدر نعطيها لكم سورتو ان توجه للبنات في هذه النصيحه، غنصحكم حاجه وحده: الطموح ديالكم في الحياه ما يكونش ليه لا مرتبط بانسان. الطموح ديالكم يكون مرتبط بكم نتوما، بجهدكم. يعني حققوا ذاتكم بعيدا عن اي شخص تاني. ما تكونش عوال على انسان تاني. واخا يكون عندك صالير غير ديال 1500 درهم ولا 2000 درهم، وكان الحمد لله مقنعك ومعيشك في راحه بعيدا عن يد انسان تاني، هذه هي النصيحه اللي ننصحكم. جاكم انسان زاد لكم من المستوى، الحمد لله، مرحبا. ملي كنقول المستوى كنهضر على المستوى فينانسي، على المستوى الثقافي، تستافدوا منه في العلم، في التجربه، ماشي غير في الفلوس. وتستافدوا منه مثلا تجيبوا وليدات، ديروا مشاريع بيناتكم. ولكن ماشي نهار يجي هذا الشخص ديك الساعه نمشي لجنب الراحه ونقول صافي دابا عندي هذا الشخص اللي وفر لي هذا الشيء، دابا انا صافي ما بقاش ندير هذاك المجهود. لا، ديما خدم ولا خدمي على راسك، ديما بقاي انديبوندونت، موكله على راسك وعلى الله بيان سور. ما عمر تخلي مستقبلك ولا معيشتك ولا لي بوزوان ديالك اليوميه تكون في يد انسان تاني، حيت الدنيا دواره. وإلا كنتي كتعولي على انسان ولا انسانه باش تعيشي، كتدخلي في الدل وفي المدله وفي شي حوايج اللي ما كنتي عمرك ما تقدري تقبليهم تقبل باش كان عندك يمكن ان بوتي صالير، هتولي خاصك تقبلي بهم لانك موكله على داك الانسان. دونك الله يخليكم البنات، الله يخليكم، يكون طموحكم كبير، تبغيو رجال مزيانين وعندهم وهذه، ولكن اكبر طموح هو راسكم، هو نتوما تحققوا راسكم كيان. فوالا تفلسفت ما فيه الكفايه. ما عرفتوش زعما جي بيان ترانسمي الميساج ديالي، لان كنحاول ما نبقاش نستعمل دابا، حيت انا في هضرتي العاديه اليوميه الصراحه روينه كنهضر بثلاثه د اللغات، العربيه الفرنسيه والانجليزيه في جمله واحده. مع الاسف هكا ولفت. دونك دابا باش نحاول نبقى شاده اللغه العربيه مزيان، المهم كنقدر نزكلها شويه، ولكن سامحوا لي هكا باش نبقى على طبيعتي. الا بديت كنحاول نتصنع واحد اللغه اكثر من اللازم ما غنبقاش على طبيعتي. عفيف 5 سولتني على لو سين استرولوجيك ديالي. لو سين استرولوجيك ديالي هو فيرج فيرغو العذراء. تولدت في لو 6 سبتمبر 1983. زوزيتريس ما كولور بريفيري. ما كولور بريفيري مو عندي بلوزيغ كولور تيعجبوني. غتقولوا الحمر حيت ديما كتشوفني لابسه الحمر، ولكن ما عرفتش جاني هاد الايام على لا كولور روج. ولكن لا كولور ديالي بريفيري هو البيض، لا كولور بلانش ولا بلون كاسي. سي دي كولور اللي
هما اللي كياتيروني بزاف، هما اللي تيعجبوني بزاف، كو سوا في الحوايج، كو سوا في حيوطه ديال داري، كو سوا في لا ديكو، كيعجبني لا كولور بلانش. لا كيسيون كتطرح عليا با مال دو فوا، اسكو جو فيان دون فامي ريش اي بورجواز. الصراحه ما عرفتش كيفاش نجاوبكم على هذا، ما عرفتش كيفاش نجاوبكم على هذا السؤال. اسكو جو فيان دون فامي ريش، شنو كتقصدوا بلا ريشيس؟ واش لا ريشيس الماديه، واش لا ريشيس، يا بلوزيور ريشيس. نقدر نقول لك وي، جو فيان دون فامي ريش، ريش في لو ريسبي، ريش في الحب، ريش في ليكوت، ريش في لا كومونيكاسيون. مالغري كاع المشاكل اللي كيدوزوهم كاع العائلات، ومالغري كاع المشاكل اللي دوزناهم حتى حنايا كيما كاع الناس، سكي اللي كيرجع ليا ديما لدماغي هو لو فيت ان واخا هكاك كانت عائلتي غنيه بلو فيت اننا كنا متحدين بيناتنا كلكو سوا الظروف اللي نكونوا فيها. اي واحد هادي يجي يحاول يدخل راسو ولا كنتحدوا بيناتنا. دونك ريش وي من هاد الناحيه. الا كتهضروا على لا ريشيس ماتيريال ماديا، نو. عائلتي عائله عاديه جدا من الطبقه المتوسطه. الاب ديالي كان موظف، الوالده ديالي الله يرحمها كانت موظفه. عايشين عادي نورمال، واكلين شاربين مسافرين، مره ما كيكونش عندنا، مره تيكون عندنا. كاين الشهور اللي القضيه كتكون مزيره حامضه، كاين الشهور اللي كنكونوا مزيان. كنشريو الحوايج في الاعياد، في الصيف كنسافروا. المهم عادي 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 عادي، بسيطه جدا. Tu as fait pour devenir hôtesse de l'air. Comment j'ai fait pour devenir hôtesse de l'air? Alors انا من مورا ما ساليت الباك درت لا فاك، دونك درت لا فاك ايكونومي. ملي درت لا فاك اون ميم طون درت ليكول دي هôtesses de l'air، والسميه بالضبط سي سي اف بي ان سي دو رابا. درت ليكول دي هôtesses de l'air باسكو سيتي كيلكو شوز اللي انا كانت عجباني بزاف بزاف بزاف. من دائما تنقول لهم بغيت نكون اوتيس دو لاغ، والحمد لله لقيت عائله اللي ساندتني، قالوا لي سي تو فو سا اوكي قراي، ولكن او ميم طون ديري هادشي، لا من بعد زعما بغيتي ديريه مرحبا. ايفيكتيفمون داكشي اللي وقع. من بعد جات لا كومباني قطر ايرويز القطريه، دوزو دي زونتروتيان. الحمد لله من اول اونتروتيان تقبلت. نقدر ابخي نعطيكم الا بغيتو نزيدو نديفلوبيو هذا الموضوع، ندير لكم اون فيديو سبيسيال كومون ديفينير اوتيس دو لير، لي شوز كي فو فير، لي شوز كي فو با فير، بلا بلا بلا. فوالا كنت تقبلت، مي او ميم طون كان ديك الساعه العمر ديالي باقي صغير، ما يمكن لك تمشي لتما تدير 20 سنه ليغالمون. سو بقيت كنقرا و او ميم طون دخلت خدمت، لان انا من النوع اللي من في عمري 15 عام انا كنخدم. كنت كنخدم في الصيف مع الوالد ديالي في لو نور ديال المغرب، في ليموبيلي. كنت كنخدم في لوبيتال الشيخ زايد. مهم انا خاصني نخدم، ما نقدرش هكا. كنت كنبغي من 15 كنت في العطل ديالي مثلا كنمشي نخدم انيماسيون في مرجان في لي سوبر مارشي بوندون اون سيمين ولا 2 سيمين العطله، ولا ملي تبدا العطله الصيف نخدم 2 سيمين، ندبر على ان مونطون ونمشي من بعد نسافر ونخرج به دو. من 15 عام وانا تنخدم. دونك جاتني عاديه انني نقرا ونخدم اون ميم طون. و دونك شنو وقع باش قبلوني؟ قالوا لي خاصك تسناي حتى توصلي ل 20 عام عاد نعيطوا لك. دونك ايفيكتيفمون اون فوا بقات واحد ان موا باش نوصل ل 20 عام عاودوا يمون كونتاكتي وقالوا لي فوالا ديري هاد لي تيست ديال ميديكو ديال الصحه بانك ما فيكش مرض الصدر نانا، وتصيفطي لينا لي دوكيومون صافي. وصيفط لهم ومشيت ديك الساعه وخدمت. دونك جي في ليكول خاص لونجلي ضروري. و نقدر نعطيكم دوطخ استوس في فيديو واحده اخرى سي سا فوز انتريس، كتبوها ليا البنات. الوغ وسولتني لي بيي كو جي فيزيتي، دونك هذا هو اخر سؤال. لي بيي كو جي فيزيتي بحكم الشغل ديالي راه جي فيزيتي بوكو دو بيي بكل تواضع.
زعما شنو ما نقدر نقول لكم كيلكوزان. مشيت للهند، مشيت المهم اوروبا ما خليت فين مشيت، لإيطالي، لا سويس، لا فرانس، المهم بزاف ديال الدول والمدن. مشيت لازي، يعني نقدر نقول لكم مشيت لبانكوك، مشيت لاندونيزي، يعني بالي توسا، جاكرتا. مشيت للهند، مشيت فيها حتى هي المدن مختلفة، مومباي، دلهي، اسلام اباد، حيدراباد، باكستان. المهم مشيت للجابون، مشيت لاشين، المهم ما خليت فين مشيت. فوالا دونك كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجباتكم. كنتمنى انني نكون جاوبت ان ماكسيموم بوسيبل على لي كيسيون ديالكم. الا كان عندكم دوطخ كيسيون نيزيتي با انكم طرحوهم ليا، ونعاود ندير لكم اون اوتر فيديو ان شاء الله قريبا. علاش لا؟ شكرا بزاف على لو سيبور ديالكم، شكرا بزاف على لي ميساج اللي كتكتبوا لي تحت لي فيديو ديالي. فريمون صراحه نهار بديت هاد لافونتور ما عمري ما تخيلت انني هاي تكتب ليا هاد لو جونغ دو ميساج، وهنقرب منكم اترافير ليكران بهاد الطريقه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. لهلا يخيبنا ولا يخيب اي واحد حط رجليه في شي اكسبيريونس ولا شي افونتور ولا في شي مشروع. الله يسهل على الجميع والله يسهل عليكم. دونك ما تنساوش انكم تكتبوا لي لي فيديو اللي هتبغيو تشوفوا عاوتاني على القناه ديالي، و سورتو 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 بارطاجيو. ما كرهتش نوصل ل 10000 ابوني بالمساعده ديالكم. دابا راه حنا في 7000 كالك، اون بتيت فامي ولا اون غراند فامي دو 7000 ابوني. ما كرهتش تعاونوني وتدفعوا هاد لاشين، تصيفطوها الناس اللي عزاز عليكم، الناس اللي قراب منكم، الناس اللي يقدروا يهتموا بلاشين ديالي وشنو تنقدم فيه، باش يتابوناو وشدوا لهم صبعهم بحال هكا وبركوا باش يتابونا في لاشين ديالي. ميرسي ميرسي بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله بيانتو في اون اوتر فيديو.